سبحان الله العظيم. اخوان باش تعرفوا ربي، عاود لينا سميتو ديالك الحمو هذيك، فين كنتي ساكن في الاول؟ ساكن في تمارود. في ذاك الجبل اللي ما عندوش الطريق. إيه، اللي ما عنده الطريق، ما عنده. وقلتي زعما نجي لهاد البلاصة هذه فيها الطريق، ربما الساعة اللي وقع. راه حنا انا غير خدام هنا، قرب لي الخدمة، ولكن داكشي اللي بغا الله يهديك، داكشي اللي يا ربي تصبرك ودي اخي، يا ربي تصبرك يا ربي. امين يا ربي. والله العظيم الا، والله العظيم الا شغل اخوان، راه الدمعة اللي كطيح لهذا السيد، راه اقسم لكم بالرب راه حرام عليكم الا ما وصلتوش الرسالة ديال هذا السيد. والله الا قسم الا حرام عليكم الا ما وصلتوش هذه الرسالة ديال هذا السيد. انا راه ما على الرسول الا البلاغ. يقولوا لك الدوار بالضبط باش الناس تجي لهاد الدوار. قالوا السمية ديال الدوار وعطاني هاد السيد هذا. اخوان يهزوا النمرة ديال هاد السيد والنمره ديال هاد السيد، كاينين في الطريق، راه غادي يوريكم الطريق. كاينين كاينين، فهمتي، ما عارفينش. راه حنا براسنا ما عرفناش، جينا غير بالتليفون وخلاص. انا على هذاك السيد اللي جا معاكم هو الدواري، انا على بالي جا معاكم. لا ماشي جا معنا، بيورينا الطريق. انا على بالي جاي معاكم. حنا ورانا غير الطريق. حنا كنا غاديين عند هذيك السيدة اللي طلعت بالحمير. اللي طلعت السلعة بالحمير. راه مخليه واحد جوج فرمليات هنا. راه كاين الله يرحم لكم والدينا الاخوان الا ما بارطاجيو هذا الفيديو هذا، راه الناس وحق الله العظيم الا محتاجه. راه انا كنت كنشوف الناس كتفرق وداك الشيء، كنقول ولا باس راه وصلهم، ولكن راه اغلبية الناس والله ما وصلهم والو. اغلبية الناس راه ما وصلهمش داك الشيء اللي كتشوفوه في الفيديوهات، الا ولو تشوفوه بهكا بهاد الناس يوصلهم.